عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي متابعي قناة تعليم أنفو. مرحبا بكم إن شاء الله في هذا الفيديو اللي غنقدمو فيه تريتمون ديال واحد السيري ديكزيرسيس concernant le modèle atomique et configuration électronique. غنبداو على بركة الله لو موديل اتوميك. نبداو الأجوبة. الكيسيون نبداو بلي كيسيون دو كور كيقول لك كيسيون à choix multiples. Répondre en cochant la bonne réponse. Donc, نقراو السؤال الأول. La charge d'un électron واش بوزيتيف أو لا نيجاتيف؟ أول حاجة نشوف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. ديما لا شارج ديال الإلكترون كتكون نيجاتيف. دونك هاد الوسطانية خاطئة. دابا نشوفوا الصحيحة في هاد الجوج ديال لي زوبيراسيون. واش moins 1,6 10 à la puissance plus 19 ولا moins 1,6 10 à la puissance moins 19. دونك العبارة الصحيحة هي هذه. دونك ديما لا شارج ديال الالكترون كتكون نيجاتيف وكنضربوها في او اللي هي 1,6 10 à la puissance moins 19 coulomb. ندوزو لا دوزيام كيسيون. لا بارتيكول non chargée dans l'atome. هذيك l'élément اللي كيكون non chargé في l'atome واش هو le proton. Non, le proton elle est chargé. L'électron elle est chargé négativement. Donc le neutron هو l'élément اللي كيكون non chargé ما عندوش الشحنة ni positif ni négatif. ندوزو la troisième question. Deux particules constituent l'atome. جوج ديال les particules اللي كيكونوا لينا l'atome ayant de masse voisine عندهم نفس la masse. جوج ديال لي بارتيكول عندهم نفس لا ماس كنقولوا هاد لا ماس ديال هاد البارتيكول كتساوي هاد لا ماس. واش هي البروتون مع الالكترون؟ كنعرفوا ان لا ماس ديال الالكترون صغيره بزاف ما نقارنوهاش مع البروتون. البروتون مع لو نوترون وي لا ماس دو بروتون كنقولوا est égal à la masse du neutron عندهم نفس لا ماس. الالكترون مع النوترون كثير بما ان البروتون كثير من الالكترون حتى النوترون اوتوماتيكمون كيكون كثير من الالكترون. La quatrième, on représente symboliquement un noyau ou un atome par. واش كنديروا زاد الفوق و لتحت ولا الفوق وزاد لتحت اولا كنكتبوهم على اليمين الفوق وزاد لتحت. دونك هذه عباره خاطئه 100%. زاد لو نيميرو اتوميك دائما ما كيكونش الفوق كيكون لتحت. دونك هذه هي العباره الصحيحه. ديما ردوا البال انه لو نومبر دو نيوكليون ا كيكون الفوق والنيميرو اتوميك زد كيكون لتحت. ندوزو لريبوندر بار فري او فو. نقراو لا كيسيون. Recopiez les phrases suivantes cochées par vrai ou faux. Alors, le nombre des charges est par définition, يعني العدد ديال les charges, égal au nombre de protons dans le noyau. يعني العدد ديال les charges par définition هو égal au nombre de protons dans le noyau. Mais quand on le nombre de charges ou le nombre de protons, c'est vrai. C'est vrai. Donc, il est qu'un Z كتكون 11 alors حتى le proton كيكون فيها 11 كيف ما Z كيف ما le nombre de protons. Le nombre de charges est par définition égal au nombre d'électrons dans l'atome isolé. C'est faux. Le nombre de masse est noté Z. هاد Z هادي c'est le numéro atomique ماشي le nombre de masse. Donc c'est une réponse qui est fausse. Le nombre de masse est par définition est égal au nombre de nucléons dans le noyau. Alors, le nombre de masse par définition هو le nombre du nucléon. شنو كنعرفوا ان النيوكليون هي النواة وكنعرفوا ان النواة هي اللي كتشكل لنا الذره بما ان الكتله ديال الالكترون مهمله. اذا النواة ملي كنقول النواة نقولوا النيوكليون هي الذره هي l'atome en général. Donc c'est vrai. Le nombre de masse est égal à la valeur de la masse de l'atome exprimée en grammes, non en kilogrammes. Donc c'est une valeur اللي هي fausse. دائما la masse
ما كنعبروهاش بالغرام، كنعبروها بالكيلو غرام. Le nombre de neutrons dans un noyau est égal au nombre de protons. دائما العدد ديال لي نوترون كيساوي العدد لي بروتون. وي ولكن ماشي ديما. بعض المرات كنلقاو الاختلاف، كنلقاو لو نومبر دو بروتون كبر من النومبر دو نوترون، ولا النومبر دو نوترون كبر من النومبر دو بروتون. كنلقاو بعض المرات انه العدد كيكون كيتقايس، ولكن ماشي ديما، ماشي توجور، سي با توجور. دونك سي فو. غتلقاو بعض المرات لو نومبر دو بروتون est égal au nombre de neutrons، وبالتالي ماشي ديما. مرة ندوزو la deuxième question. Le noyau d'un atome de sodium renferme 11 protons. يعني noyau ديال الصوديوم فيها 11 protons. Alors, le nombre d'électrons autour du noyau est égal à 11. Oui. بما أن البروتون فيها 11، بما أن البروتون هو Z، و Z هو النيميرو atomique، ça veut dire العدد ديال les électrons. Oui, le nombre d'électrons entourés est égal à 11. Donc, c'est vrai. Il est كان le proton 11 وبالتالي Z حتى هي 11 لأنه البروتون بحال لو نيميرو اتوميك، وملي كيكون Z 11 راه العدد ديال les électrons aussi elle est 11. Le nombre de nucléons, dans le noyau de cet atome est égal à 11. Il est كان le proton كيساوي 11 حتى le nucléon حتى هو يكون كيساوي 11، c'est pas forcément يقدر يكون كيساوي 11، donc c'est faux. Le noyau du silicium représenté par donc un le numéro atomique 14 au nucléon 28 contient 14 protons. قلنا ان البروتون هو Z، بما انه البروتون 14 و Z كتساوي 14. oui vrai. 28 نوترون. باش نعرف هاد لي نوترون كنديروا واحد هذيك لا غولاسيون. هاد لا غولاسيون شنو كتقول لك؟ ان A est égal à quoi؟ Z plus N. Alors حنا عندنا بغينا N est égal à quoi؟ est égal à A moins Z. est égal à quoi؟ A شحال كتساوي؟ هي 28. est égal à 28 moins و Z هي 14. اللي كتساوي 14. Alors, واش les neutrons كيساويو 28؟ non, les neutrons كيساوي 14. donc c'est faux. « 14 électrons. يعني le noyau de silicium représente هذه. donc عندنا 14 الالكترون. كنعرفوا انه بما انه le proton كيساوي Z، و Z هو العدد ديال les électrons. اذا 14 électrons. oui c'est vrai. « 28 nucléons. شحال عندنا هنا ديال les nucléons؟ 28. voilà هذه هي les nucléons. A représente les nucléons, c'est vrai. Donc réponse juste. La question 2, je complétais le tableau suivant par ce qui convient. حنا عندنا هذه وعندنا la relation اللي معروفة. عندنا A est égal à Z plus N. هنا عندنا A و Z و N.
الا كانت ا كتساوي 27 و ان كتساوي 14 اذا زاد شحال كتساوي؟ هي ا ناقص ان هي 27 ناقص 14 est égal à 13. دونك كتساوي هنايا 13. الا درنا 27 ناقص 14 كيعطينا 13. عندنا ا هي 14 و زد هي 7. شحال كتساوي ان؟ ان هي ا ناقص زد هي 14 ناقص 7 هي 7. عندنا زد كتساوي 9 و ان كتساوي 10 اذا ا هي المجموع ديالهم هي 19. المجموع ديال ا 9 زائد 10 هي 19. عندنا ا هي 7 و ان هي 4 اذا زد شحال كتساوي؟ هي ا ناقص ان هي 7 ناقص 4. فوالا نحطو هنايا 3 وهذا هو لا كيسيون الثانية. في l'exercice 3 l'ion manganesium Mg2+ possède 10 électrons et 12 neutrons. يعني كيتكون من 10 ديال لي زيليكترون و 12 نوترون. Calculer la charge du noyau de l'ion manganesium. الوغ اول حاجه كنبداو بها هي لا غولاسيون. طلبوا منا كي ديالاش الكترون فوالا est égal à quoi؟ كتساوي plutôt que noyau. Que noyau est égal à quoi? Noyau il est positif donc on dirait plus Z fois E. يعني هذه هي la relation. Donc Q noyau هي Z fois E. Z ديال noyau هذه ديجا ليون مانغانيزيوم ديجا فقد جوج ديال لي زيليكترون باش ولاو عندها 10. ديجا فقد جوج ديال الالكترون ولاو لها 10. يعني النوايو شحال قبل كان عندها قبل ما يفقد؟ دونك هاد الجوج هادو اللي تفقدوا تزادوا هنايا كانوا عندها 12. هاد الجوج هادو اللي تفقدوا النوايو ما عمرها كتبدل واخا كتفقد الالكترونات ديالها. دونك 12 فوا E. Calculer la charge du noyau du lion de magnésium en déduire en justifiant celle de l'atome correspond. Alors, il a بغينا ديال l'atome. Alors, Q atome شحال كتساوي؟ هي المجموع ديال Q E plus Q N. وبالتالي قلنا شحال Q E؟ Q E عندها 10 ديال لي زيليكترون ولكن لا شارج ديالها elle est négative. لا شارج ديال لي زيليكترون نيجاتيف عندها ناقص وعندها 10 ديال لي زيليكترون هما هادو عندها 10 ديال لي زيليكترون و كيو ان اللي حسبناها دابا هي هذه كنزيدو عليها 12 الكترون. المجموع شحال كيساوي؟ ناقص 10 زائد 12 هي زائد 2 زيليكترون. دونك هذه هي لا شارج ديال الاتوم. définir un élément chimique. شنو هو l'élément chimique? On appelle un élément chimique هو l'ensemble des entités. هو المجموع ديال les entités atomes ou ions qui présentent le même nombre Z de protons. عندهم كيكون عندهم même nombre Z du proton dans leur noyau. Donc هذه خصها تحفظ. Déterminer le numéro atomique de l'élément de magnésium. Numéro atomique. شنو هو لو نيميرو اتوميك؟ هو زد. دونك زد
شنو كتساوي؟ الوغ زد كنجبدوها كنقولوا انه عندنا هنايا لي زيليكترون، عندنا فقط لي زيليكترون، دونك غنديرو كي الكترون. شنو كتساوي؟ هي ناقص زد فوا او. حنا بغينا زد، وعندنا لا شارج، وعندنا لاتوم ا بيردو هنايا دو زيليكترون، دونك عندنا 10 ديال لي زيليكترون في لاكوش ديالها. فوالا اولا نشوفوا هاد لابارتي هادي، شفنا عاوتاني كي شفنا ان كيو ام كتساوي زد فوا او، وكنعرفوا انه باش نعرفوا زد كنمشيو للنوايو. شحال لقينا النوايو؟ شحال لقينا زد ديالها؟ زد كتساوي جوج، دونك الوغ بلوتو 12، الوغ زد est égal à 12. Donc, il a pris Z qui me le noyau. Il a pris le noyau, puisque on a calculé la charge du noyau, on a Z fois E. Donc, le Z est égal à 12. Le noyau, ما يمكنش ناخذ Z من شي حاجة à part le noyau. Déterminer le nombre de masse de cet atome. Le nombre de masse de cet atome. شنو كنعرفوا؟ كنعرفوا أنه la masse ديال اتوم فوالا شحال كتساوي ا مضروبة في ام بي. فوالا multiplié par mp. الوغ بغينا حنايا ا باش نشوفوا لا ماس ديال هاد لاطوم، بغينا ا شنو هي؟ اون ابليكون لا غولاسيون اللي شفناها قبل. ا هي زد بلس ان. عندنا لي نوترون شحال كيساويو؟ هاي عندنا النوترون هي 12، ولقينا زد est égal à 12. Alors neutron 12 ou z est égal à 12 à شحال كتساوي؟ هي 10 plus 10 20 et 24. Donc a est égal à 24. Donc on va remplacer a par 24. Donc هي 24. Donc هاد a هادي لقينا هي 24 و a هي n plus z. Z هي 12 و nombre de neutrons هي 12. Donc هي 24 مضروبة في MP. ها هي MP est égal à Mn est égal à 1,67 10 à la puissance moins 24. فوالا نضربوها في هاد لا فالور هادي، ولكن هاد لا فالور هادي خصها تتحول لكيلوغرام، ما خصهاش تبقى اون غرام، لانه مشكل الا بقات اون غرام. دونك خصها تتحول لكيلوغرام. دونك نضربوها في 10 أس ناقص 3 ضروبة في 10 أس ناقص 3. فوالا وكتعطينا 10 أس ناقص 27. دونك حنا نقلو هادي نضربها في هادي، ولكن في 10 أس ناقص 27 ضربناها في 10 أس ناقص 3 تولي ناقص 27 كيلوغرام. Alors, ici, qu'est-ce qu'on doit faire? Seulement, on doit multiplier seulement 24 في 1,67. Donc,
24 multiplié par 1,67, il y a 40,08. Ça, تقريبا 40. 40,08. 10 à la puissance moins 27. Voilà, هذه la masse ديال l'élément magnésium. Donnez la représentation symbolique du noyau de l'élément magnésium. كنعرفوا انه Z est égal à 12. هذه اللي تنفعنا. Puisque Z est égal à 12, la représentation symbolique ou la structure électronique كنبداو بلا lettre K بين قوسين وكاين la lettre L بين قوسين وكاين la lettre M بين قوسين. دونك هاد 12 هادي نحاولوا نحطوها هنايا. هاد 12 هادي في لاكوش K كيكون ماكسيموم هي جوج. هاد لاكوش K كيكون فيها جوج ديال لي زيليكترون. لاكوش L شحال فيها؟ فيها 8 ديال لي زيليكترون ماكسيمال. ما عمرها كيكون فيها كثر من 8. K فيها جوج و L فيها 8. الوغ 8 زائد جوج شحال هي؟ 10. شحال بقاو لي باش نكمل 12؟ بقاو لي جوج. كنحطهم هنايا في M. دونك هذه لا ستركتور الكترونيك او لا ريبريزونطاسيون سيمبوليك ديال النويو. النويو لان ما فيهاش النقصان، ما اكتسبت ما فقدت. في النويو هذه هي لا ريبريزونطاسيون سيمبوليك ديالها. دونك 8 زائد جوج هي 10 زائد جوج هي 12. L'élément magnésium possède deux autres isotopes. L'un possède 3 neutrons. الأول fait 3 neutrons et l'autre possède 26 nucléons et qui sont respectivement dans les proportions 10%, 11%. Alors, définition ديال isotope. Voilà, les isotopes sont les atomes اللي عندهم نفس le numéro atomique Z, كيكون عندهم نفس le numéro atomique Z, mais كيختلفوا في le nombre ديال nucléons. هادو هما les isotopes. Donnez la composition en neutrons, protons et électrons de chaque isotope. Voilà, donc انا غندير جوج ديال لي ايزوتوب بحال هاد الصيغه هادي. الاول هكايا والثاني هكا. الوغ هاد اكس هذا سي كوا؟ هو المنغنيزيوم ام جي. لا ميم شوز. هاد اكس هذا نعوضوه بلا لاطوم اللي كنخدمو فيها هي المنغنيزيوم. هنا قال لك l'un possède 13 neutrons et l'autre possède 26 nucléons. nucléon هو A. هاد A هادي فيها 26. الآخر عنده 13 neutrons. عندنا 13 neutrons وعندنا 26 nucléons. ولكن اللي كنعرفوا انهم عندهم نفس زد، وزد شحال خرجت لنا؟ هي 12. عندهم نفس زد. دونك هنايا كيكون 12 وهنايا 12. الوغ ها الاول خرج ليا عندي عادي. الثاني كيفاش نقدر نخرج هاد هادي؟ وعندي 13 نوترون. الوغ ملي كيقول لك 13 نوترون وعندي زد، اذا شنو كتساوي؟ هي المجموع ديالهم، هي المجموع ديال لي نوترون بلس زد. 10 زائد 10 هي 20، 23 24 25. اذا كتساوي 25. وكنكون ساليت التمرين ديالي.
كنقترح عليكم التمرين السابع. اليود هو اليود اي بوسيد عنده اي يعني هذا وعنده 127 نوكليون. لا شارج دو سون نوايو كي كتساوي 8,48 10 à la puissance moins 18 coulombs. Clair. Quel est le nombre de charges au numéro atomique Z de cet atome? Donc أول حاجة هاد لا شارج هادي ما خصهاش تبقى en 10 à la puissance 18 خصها تولي 10 à la puissance moins 19. دونك الفاصلة كنرجعها لهنايا غتولي لنا 0,848 في 10 à la puissance moins 19. 10 à la puissance moins 19 كولومب. ضروري خصنا نحولوها نردو لها البال لان هذا شحال من واحد ما كيردش البال هاد القضيه هادي. دونك دائما نردو البال واش كاين 10 على بيسونس موان 19 او لا ما كانش خصنا نحصلوا عليها بيان. دونك لا شارج ولات على هذا الشكل هكا هذه اللي اونتر بارونتيز هي لا شارج ماشي الاولى. دونك اون كونفيرتير ال 10 على بيسونس موان 19 حولناها ل 10 على بيسونس موان 19. دابا على نحسبوا لا شارج. باش كنحسبوا لا شارج كنديروا كاين لا شارج زد ديال هاد الاتوم كنديروا كي اتوم شنو كتساوي. دونك هي هادي باش نحصل على زد كنقسم على او هي 0. Plutôt on doit rectifier non il y a 48 84 هي 84 كتولي يعني الفاصله ما تحركش الجهه تحرك هاد الجهه هذه. الوغ هي 84 plutôt 84,8 مضروبه في 10 à la puissance moins 19 فوالا. شنو غنديروا لها غنقسموها على او هادي غنقسموها على لا شارج ديال الكترون غنقسموها على او هي 1,6 10 à la puissance مضروبه 10 à la puissance moins 19 فوالا هاد 19 هادي. دونك 10 على بيسونس موان 19 غتمشي مع 10 على بيسونس موان 19 غتبقى لينا 84,8 divisé par 1,6 هي 53 ce qui est égal à 53. alors هنايا z كتساوي 53 non normalement هنا e. alors z est égal à 53 voilà. donc z هي هذه donc il y a 53. Calculer le nombre de neutrons dans son noyau. Neutron. شنو عندنا A est égal Z plus N. Alors N le neutron est égal à quoi؟ هي A ناقص Z يعني Z غتمشي الجهة الأخرى غتولي ناقص هي A moins Z ce qui est égal A est égal à quoi؟ nucléon هي 127 في les nucléons 127 في les nucléons كنحيدو منها
Z اللي هي 53 وكنحصلوا على شنو؟ دونك 127 moins 53 est égal à 74. كتعطينا 74. Donc le nombre du nucléon est égal à 74. Quel est le nombre d'électrons de l'atome de l'iode? Le nombre de l'électron هو Z. Le nombre d'électrons est égal à 53. دائما le nombre électron هو le numéro atomique Z. Voilà. Donnez la représentation symbolique de l'atome de l'iode. La représentation symbolique. Donc la représentation symbolique كتكون على هذا الشكل هذا. ناخذوا l'élément اللي نخدموا عليه. Voilà, ناخذوا هذا l'élément هو اللي نخدموا عليه. Voilà, donner la représentation symbolique. دونك لاتوم اللي غنخدموا عليها هي شنو؟ هي اي عطاوها لنا. دونك نحيدوا اكس كنديروا اي. شحال ا ديالها لو نومبر دو نيوكليون؟ ها هي عطاوها لنا 127. كنديروا هنايا باردون هي 127. شحال هي زاد اللي خرجت لنا؟ خرجت لنا 53. كنديروا او ليو دو زد كنديروا 53. Calculer la valeur approchée de la masse ديال هاد l'atome. La valeur approchée ديال هاد la masse. M ديال atome دائما شنو كتساوي؟ atome كتكون لتحت. قلنا ديجا كتساوي A مضروبة في M P. A شحال خرجت لنا؟ هي 127. هي هادي A هي 127. كنضربوها في ام بي كيعطيوها لنا في المعطيات. دونك هاهي ام بي ديجا هي محوله اون كيلوغرام. دونك ماشي مشكل، ما عندنا حتى شي مشكل في التحويلات كي بحال قبيله. خاصنا نردوا للبال واش الغرام ولا الكيلوغرام. الا كانت اون غرام اوبليجي عليا نحولها للكيلوغرام. دونك هنايا كنعوض بام بي بلا فالور ديالها اللي كيعطيوها لنا. ce qui est égal نضربو فقط 127 multiplié par 1,67 il y a 212,09 multiplie 10 à la puissance moins 27. Voilà. La masse en kilogrammes. La masse, ça veut dire en kilogrammes. On va dire la kaya. Voilà. هذه la masse ديال هاد l'atome. Quel est le nombre d'atomes d'iode contenu dans un échantillon ديال M 20 غرام؟ شحال هو لو نومبر ديال الاتوم؟ هنايا كنديروا الطريقه الثلاثيه فقط. دونك غنديروا الطريقه الثلاثيه. انا نصغر باش تبان لنا. شحال عندي ان اتوم وحده هي اللي خرجناها دابا. شنو غندير فيها؟ عندي فيه ان اتوم او ميليو. ان اتوم شحال كتعطيني في لا ماس ديالها؟ دونك غنديرو سهم
شحال كتعطيني في لاماس. دونك شنو الحال لقينا ام ايكال كوا. لاماس نكوبيها هنايا، ها هي لاماس. مزيان. اطوم وحده كتعطينا لاماس هي 212.09 في 10 اس ناقص 27. هو شحال قال لك لاماس اللي غنخرج فيها؟ 20 غرام. هاد 20 غرام غنحولها لكيلوغرام. هي كتعطينا ام est égal هي 20 مضروبة في 10 أس ناقص 3. باش نحولها لكيلوغرام خصني نضربها في 10 أس ناقص 3. فوالا، وندير كيلو غرام ضروري. الوغ الطريقة الثلاثية شنو كنديرو باش نحدد العدد ديال لي زاتوم؟ كنضرب 20 في الاتوم كنقسمها على هذه. دونك نومبر ايكال هي 20 في واحد هي 20 غنقسموها على هذه. هذه هي 20 في 10 أس ناقص 3. هي هاد لا فالور هادي. ابخي غنقسموها على هاد لا فالور هادي. فوالا، من بعد غنمشيو هنايا الايكال. اللي غندير انا الدور ديالي هو غنقسم فقط 20 غنقسمها على 212.09. دونك جو في utiliser الكالكولاتريس وغنقسم 20 مقسومة على 212.09 كتعطينا 0,094. فوالا. الوغ هاد 10 على بيسونس مضروبة 10 على بيسونس موان 3. فوالا، مضروبة هاد 10 على بيسونس موان 27 غتطلع الفوق وغتكون تولي 10 على بيسونس 27، يعني كتقلب الاشاره ديالها. فوالا تولي 10 على بيسونس 27 سو كي ايغال هي 0,094. هنايا في الرياضيات شنو درنا؟ ناقص 10 اس ناقص 3 مضروب في 10 اس 27 هي 10 اس ناقص 3 زائد 27. دونك هي 10 مضروبة في 10 اس 24. هنايا بغينا عدد واحد مول الفاصلة باش تعطينا كتابة علمية. دونك إلا جبنا الفاصلة لهنايا كنضربوها في 10 أس جوج، يعني كنديرو 10 أس جوج هي 9,4. 10 أس جوج تزاد على 24 هي 26. نضربها في 10 أس 26. ماذا هو لو نومبر؟ يعني عف في 20 في 20 غرام كنلقاو العدد ديال 9.4 في 10 أس 26، يعني 9.4 وموراها 26 صفر، يعني سي ان نومبر كي تري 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 امبورطون. كالكولي لا ماس دون مول داتوم ديود. دونك هذا لو مول مازال ما وصلناش ليه.
نخدموه في الدرس ديالو اللي غيجي باغ لا سويت. نسالينا هاد لابارتي هادي ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله اللي نناقشوا فيه باذن الله البارتي الثانيه هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك. دونك جو فو سويت بون شونس ونتلاقاو في فيديو ثاني ان شاء الله. على بروشين فوا.